السلام عليكم حبايبي حبيباتي، j'espère que vous allez bien. المهم راني ميته بالسعادة يا بنات، واحد الفرحة عملكم كي تكون فرحه هيك نشاركها معاكم، وكي تكون حاجة ça va pas نشاركها معاكم كلش. المهم مشترياتي صارت نعطي لكم شوفوا. المهم هذه مشتريات تاع نوال. OK، نهار دارت كيما هكا في رمضان وخرجت وقلت لكم صاصيطي وعينين فيهم. يا اخي انا كلاشيتك قلت لك مصاصيطك ما تنعتيهمش في رمضان راهي تخرج فيك، ما حبيتيش تفهمي. وانا مصاصيطي ودار لي فيهم الحب وعينوني فيهم. المهم وجدوا رواحكم بالوحدة بغ صاحبتي ريبيكا، فهمتوا؟ راني راجعه قوية قوية جدا ل les clashs، فهمتوا؟ شوفوا واش ندير فيكم، ها ما حنيتوش، شوفوا واش ندير فيكم. المهم ما علينا اخطي. شفتوا يا اخي مشترياتي قاعدين تشوفوا مشترياتي. المهم ما علينا، راحوا نقدموا هنا نهضروا. خاصنا نحيو الشي هذايا. نقول لكم علاه راني فرحانة. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، الساعة هادي راني très bien في الدار. ما نقول لكمش كيفاه، حمدتك وشكرتك يا ربي. ها كتر خير الناس الطيبة، فهمت؟ المهم شوف قلت لكم كون يعطيوني رحله لموناكو يقولوا لي تقعدي فيها شهر تميتك، مانيش رايحة تلمك شوية bien في الدار تاعي، فهمتوا؟ المهم البنات شوف كيفاه ندير parce que la batterie البنات، la batterie طايحة وانا قاعدة. شوفوا على ما فرحانة البنات، شوفوا المنظر الجميل جدا جدا. شوفوا la télé ولات تمشي البنات، شوفوا. ها شمسو سلام حبي، comment tu vas؟ واخيرا مشيت la télé تاعي هذه على ميته بالسعادة انايا، فهمتوا؟ المهم البنات رحت اكسيون شريت quelques bricoles هكا وحبيت نهضر معاكم شوية هكا. المهم ça va شمسو، عيدك مبروك حبيبه. شوفوا المهم البنات شريت هذا ال moustiquaire تاع الكوزينة البنات، فهمتوا؟ تاع الكوزينة هذه porte-fenêtre كبيرة. وشريت rallonge هذه البنات، c'est pour la télé parce que خاصوني deux rallonges، فهمتوا؟ شريت هذه وشريت شيفونات هادو هاك على بالكم. شريت حاشاك papier toilette، ولادي ما يدخلوليش انا كون يكونش ولادي صغار. وشريت الاخر تاع الكوزينة تاع la fenêtre صغيرة البنات، فهمت؟ روحوا شريو درك الحوايج هذوما تاع ال moustique البنات، parce que درك جاي الصيف tout ça وال moustique والربيع وكلش، اللي عنده ال moustique غير يوجد من درك parce que après في الصيف ما تلقاوش البنات، فهمت؟ Ça coûte pas cher, 1 euro c'est tout البنات. وشريت une rallonge كيما هكا tout ça، voilà خاصوني زوز البنات. وشريت c'est tout البنات هذا. وشريت les sacs تاع la poubelle. J'espère que je me suis pas trompée، je me suis trompée encore البنات، ولا لا à chaque fois تتحشالي البنات، c'est pas ça يا اخي حاله يا اخي. انا نحب نشري البلود هذوكا، bon معليش نخليهم نحطهم في la poubelle حشاكم تاع salle de bain، نحط في la poubelle صغيرة تاع salle de bain نخليهم هذوك c'est tout. ما عنديش واش ندير، انا نعقب بهم الايامات هذيا حتى نشري واحد اخرين. المهم هادوما البنات انا رحت على جال هادي ورحت على جال les rallonges، فهمتوا؟ البنات حاطين لهم 3 euros et quelques في اكسيون. لقيت غير وحده la dernière البنات، طاروا بيه مزوم، parce que انا ما عنديش الخبز. كي بديت الكوزينة تاعي طيشت كلش وما شريتش. donc انا pour لي انا وولدي c'est bon، تهز لي. هذه الاخرى البنات لقيتها، ولقيتها في واحد ال rayon اخر. donc mais ça dépend، كل واحد اكسيون اللي يحتاج، فهمتوا؟ المهم دوك يحطوا عندي حق voilà تاع الخبز. voilà فيها الخبز تاعي، je suis tranquille. على بالكم انا الخبز تاعي ما نخليهش كيما هكا، انا نحط جو كسره، نحط في ال sachet هكا، فهمتوا؟ نحط ال sachet ونحط فيها هذه كيما هكا. voilà هذا واش شريت البنات، les rallonges وزوز rallonges papier toilette هادم. هذا واش شريت البنات، شوفوا، c'est tout qu'est-ce que j'ai besoin vraiment. والله pour les sacs poubelle، معليش mais c'est pas grave. شوفوا البنات، كاينين الناس méchants هكا، يغيروا مني، ما يحبوليش الخير. والله اقسم بالله ما يحبونيش الخير. كي عاونتني ريبيكا بنت بلادي وكتر خيرها، grâce à elle que j'ai mangé الاخر تاع رمضان، ودرت واحد الفيديو وما عداليش هنايا parce que كاين واحد ال live يعدي وكاين واحد ال live ما يعديوش. الاخر تاع رمضان عقبتو يا البنات ب la sauce تاع الكسكسي هذاك ونغطس فيها الخبز، اقسم بالله لا لا عظيم، وما لقيتش الرحمة حتى في واحد. دوك الرجال هذوك اللي يحسبوا في روحهم وكلش، نلقى ديما الرحمة في النساء. المهم ما علينا، ريبيكا كي حنت عليا وعاونتني ما فيهاش عيب، فهمت؟ ما سمتوش كان يا ما كان ميرسي، كان يا ما كان مسكينه تاك عاونتني ديك المرة في ال facture تاع TICT. المهم كتر خيرك، كان يا ما كان، ربي يعيشك، ربي يخليك. اعقلوا مليح على الخير اللي داراتو ريبيكا، علاه ما تعقلوش عليها؟ ريبيكا نهار صرات الحريق في الجزائر elle était là، لقيتوها بعثت الدراهم وبعثت الدواء وبعثت قدان حاجه، هي ونوميديا tout ça، ما شفيتوش عليهم؟ non. ونهار الاكسجين ما شفيتوش علينا الاكسجين؟ وقدان واحد دارت فيه الخير ريبيكا. qu'est-ce qu'il y a؟ الناس ما يستعرفوش بالخير، c'est tout. ما يقولوش ils disent pas remercie ولا حاجه، راحت الهضره. المهم ما يستعرفوش بالخير، ما يقولوش ميرسي، فهمت؟ donc انا واحد يهزني يعطيني كاس تاع ماء نعقل عليه عمري كامل، فهمت؟ عمري كامل نعقل على العبد هذاك باللي دار فيها الخير، ونهضر، انا نحب نهضر tout simplement، voilà. ومانيش راح نروح انا نكذب على الناس انا، فهمت؟ المهم نضحكم شوية البنات. البارح هضرت مع ma mère، قالت لي والله المراة ديك عملت فيك حسنه مسكينه، درت فيك خير كبير وكلش. قلت لها شكون ماما؟ قالت لي تفرجت الفيديو تاعك تاع ريبيكا هذيك. قالت لي مراة ناس ملاح طيبة على الكيف. قالت لي والله دعيت لها بت ليلة كاملة وانا ندعي لها وقاعدة نصلي. قالت لي كتر خيرها، ربي يعيشها. قالت لي ربي يخليك من بعضاك، بلاد بلاد واحدة ان شاء الله. قلت لها ان شاء الله. المهم قلت لها ادعي لها، هي مريضه مسكينه، ادعي لها. قالت لي والله غير ادعي لها. المهم بنات قالت لي ومن بعد قالت لي والله غير مسكينه حبيت نبعث لها قندوره tout ça. قلت لك ma mère c'est un vieux jeu، مسكينه والله c'est un vieux jeu، مرا كبيرة ما حتى عينها ما بقاتش تشوف فيهم بزاف مسكينه. قالت لي حبيت نبعث لها قندوره tout ça. قالت لي ماما كيفاه دايرة ريبيكا دي؟ قلت لها ماما، قلت لها انت ما تعرفيش، تعرفي غير الاسم تاعها. قالت لي oui. قالت لي ما عرفيش، نعرف غير الاسم تاعها. سمعتي؟ قلت ريبيكا، قالت ريبيكا. قالت لي زعما رقيقه ولا سمينه؟ قلت لها شفتي ال forme تاع بنتك؟ كيف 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 كيف، ديري قندوره على قدي، ديري لها قندوره على قدي. قتلتي وضحك، ناس تاع بكري مساكن نية، فهمتوا؟ قلت لها والله غير تبعتيها، قلت لها والله غير نبعثها لها في ال salon de coiffure ان شاء الله. المهم اللي واحد الصنع. ساعة ساعة ينعتوا لها الفيديو تاعك، sinon هي ما تعرفش مسكينه، واش تعرف هي؟ عندك كتر كل واحد يهضر عليه فعله، فهمت؟ والله لا لا، ضحكتني البارح اقسم بالله، كي accroché التليفون بقيت نضحك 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 نضحك. صح عيدك ريان، صح عيدك، comment tu vas؟ ça va البنات؟ واش محيز راحت صابرين انتم ما تزورونيش؟ بصح والله صابرين توحشتها، اقسم بالله صابرين توحشتها والله. لكن تسمعي فيا صابرين، عيدك مبروك، نحبك نموت عليك بنت بلادي والله. إيه لا اله الا الله محمد رسول الله. عم بالي بيكم ما تقعدوش ورمضان والعيد وكلش حيش بزاف ما قعدتوش tout ça. même انا كنت ما عنديش انترنت البنات، هذا وين ما نكذبش عليكم، هذا وين خلصت الانترنت هذه تاع الشهر هذا. c'est pour ça شفتوا الفيديو تاعي، لكن شفتوه قاعد يتعاود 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 plusieurs fois des vidéos يتعاودوا. و la télé تاعي ما مشيتهاش depuis 2019. لا الحمد لله la télé تاعي تمشي. قلت لكم كون يعطيني voyage موناكو نروح tellement je suis bien في الدار تاعي. صباح نط خبزت صباح ربي كسرى. شوفوا البنات، هاي بلاصتي وين درك، هاي بلاصتي وين، نكذبش عليكم. موت télécommande زعما نتانك نتكسر. نبدل. حي عليك. لا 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 ما نساكمش، راني نجي نطل عليكم. بصح كي نكمل معاكم نروح، نحب نروح نتفرج شوية فيلمات ولا لا plus نتفرج les reportages البنات، j'aime bien Enquête 90 هذيك تاع قتيلات وال criminel، هذيك الكل نحبهم انا، هادشي الكل نبغيه انا والله، parce que j'aime bien apprendre des choses البنات، فهمتوا؟ نحب بزاف j'apprends des choses. التليفون bien لي bien كلش، بصح بنات عاد ما نشوفش. دخلت بعينيا صحاح، ها شوفوا كيفاه خرجت بعينيا البنات، عاد ما نشوفش، عاد يوجعني التليفون بزاف. ما كاينش حوايج كنديرها في la télé c'est mieux. المهم راني بارطاجيت الفرحة تاعي معاكم، ونشكر toujours ريبيكا، ونشكر كاع الناس اللي واقفين معايا من بالكلمة الطيبة والدعاء و les jolis commentaires اللي نقراهم، اللي يفرحوا لي القلب تاعي ويهزوا لي المعنويات تاعي. انا نشكر الناس كل، كتر خيركم، ربي يعيشكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، ويخلي لكم العزيز تاعكم، ويعطيكم صحتكم ان شاء الله يا ربي يا ربي. شوفوا اكثر حاجة انايا ندعي toujours بها هي البنات، merci ma chérie، merci merci، هي الصحة، الصحة والسترة، فهمتوا؟ ولا هنا واحد كيكون الصحة، كيكون عندك الصحة ويكون العبد مستور. واش هو السترة؟ هي السترة واحد كيكون يعني ما انا شوفوا السترة باش تفهموا مليح. سترة واحد كيكون مستور كيما نقولوا، مخلص ال loyer تاعو، عنده واش ياكل، مش مفضوح، مستور quoi في الدار تاعو، ماهوش قاعد مسكين برا في الزياف ولا حاجة. هذيك هي السترة، فهمتوا البنات؟ هذه اما حوايج je sais كاين ناس كيفهموها حاجة اخرى. ولا هنا la tranquillité البنات، واحد كيكون متهني في الدار تاعو، الدنيا وما فيها البنات، وما تاخذوا حتى راي واحد. par exemple انايا ندير je sais pas، انا نفرح بالقليل اللي عندي، فهمتوا؟ نفرح بالقليل اللي عندي، ما نشوفش انا فلانه وفلانه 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 واش عندهم. انا كون نشوف الفوق خلاص، كل يوم نشوف الفوق البنات راكم تتعبوا. انا personnellement ما نشوفش فوق البنات parce que عشت في حياتي، فهمتوا؟ نهضر على ناس كيما هكا. شوفوا كيما نقولوا هنا بيوتي، شوفوا واش صرا لها، عايشه بالفوخ والزوخ ونهار كذب وكلش وتسرق في الناس وكلش. شفتوا واش صرا لها؟ جات المراة هذيك القبيليه عندها حق، انا نعطيها الحق، ايت لها 500 500 اورو، غير الفم يقول 500 اورو. واش بيكم يا ناس؟ حنا الدورو عندنا نجيبوه هنايا في فرنسا، يجيك الدورو هذاك يديو لك triple، يديو لك je sais pas quoi، كلش يخبط فيك. عن بالكم مسكينه زواليه، مراة زواليه بدات عليها قضية ب 500 500 اورو باش تعطي لها الدراهم تاعها، ما تعطيلهاش. هذيك النهار انا كنت حاضره، درت واحد الفيديو هذيك المراة وتعيط لها في التليفون وسمعتها كي هضرت معاها، قالت لها اني مش هنايا، اني في البلاد، وهي ما راحتش البلاد، ما راحتش البلاد. المراة عيات تهضر، عيات تهضر، عيات تهضر، elle en a marre، elle a besoin de son argent. الاخرى قاعدة تشيط فيها، donc راحت تميتك، راحت للدار تاعها تميتك، وتعاركوا مع بعضهم وتكسر الطوموبيل و je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. انا ما شفتش، انا شفت des vidéos comme ça، c'est tout. mais الشيء اللي قاعدة دير فيه هنا راه مش مليح. ما تاكليش الدراهم تاع الناس، عيشي بالمقدور تاعك. il faut pas se montrer قدام الناس وانا عندي وانا هاك وانا. يا ربي العالي، هذا ال nouveaux débarqués، هذو اللي جاو جدد لفرنسا، اللي ما يعرفوش فرنسا comment ça marche. هذيك راحت عايشه في مرساي، عبالك مش هو المافيا تاع مرساي اللي تميتك، اللي كاينه تميتك، والله ياكلوها، اقسم بالله ياكلوها، ياكلوها. هاو ضربها طفل في الشلف، ضربها طفل، على ما ضربها على ال restaurant هذيك اللي راحت كلات، دات je sais pas la famille تاعها كاملة وما خلصاتوش، كي كاع ضربها بزوج كفوف. والله يا ناس، اقسم بالله العلي العظيم، انا جيت بكري لفرنسا ونعرف comment ça marche. هذه طاحت مع بنت بلادها القبيليه هذيك هي، ça c'est rien du tout، c'est rien du tout. واش صرا لهنا بيوتي هذه المرة وراهي في مرساي، وانا نعرف les quartiers comment ça marche، parce que كبرت حياتي كاملة في les quartiers. راه ما انا ما نقول والو بروس. المهم اي حاجة واحد يدير حاجة او عم بالو بروحو. سليمة هذيك psychologue هذيك اي طايره بزاف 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 بزاف، وقاعدة دير في n'importe quoi. وهنايا هنا بنات فرنسا هنايا، والله les gens تاع فرنسا هنايا راه ما يرحموش، اقسم بالله ما يرحموا. وخليها خليها خليها جيب de toute façon، كاع اللي يديروا في المشاكل هذيك كل يجيبوها في رواحهم، c'est tout. ليلي سلام، on clash de temps en temps، نكلاشيو هيك بعضنا، نضحكوا هكا. غفلتنا القبيليه، غلطتنا القبيليه، بصح غلطتنا non القبيليه. علاش تضرب مسكينه قبيليه؟ علاش تضرب المسكينة القبيليه؟ يكلت لها 500 اورو، 500 اورو وما حبش تخلصها، قاعدة تمسخر بها. ناس اسمعوا، هذيك القبيليه مسكينه اللي خدامه على ولادها، قاعدة تبيع في القش، تبيع في المرشيات مسكينه، نهار كامل في marché soleil. نتوما تفهموا العبد، oh c'est normal تضربها 500 اورو، او غير الفم يقول 500 اورو. ما عندكش يا اختي، ما عندكش، ما تلبسيش. انت علاه تلبسي تاع 500 اورو؟ علاه تدي و déjà العرق تاع الناس؟ c'est pas bien تاكلوا العرق تاع الناس. moi je suis contre ça البنات، j'aime pas. عندي، ما عنديش ما عنديش. انا في العيد ما عنديش، je m'en fous. انا صاحبتي ديك تاع مرسي، ربي يعيشها انت وكثر خيرها، على بنت بلادي، بعثت لي قندوره تاع القبيلة اللي سخفت عليها من مرسي. خلاص لبست قندوره تاع 25 اورو ونوض والسلام عليكم. علاه خاصني نعت انا ما نعرفش؟ non، البسي على قد جيبك، البسي على قد جيبك وما تديهاش في فلانه عندها فلانة. انا شوف شو نقول لكم، اللي عنده ربي يزيد له واللي ما عندوش ربي يعطي له والسلام عليكم. هذه الجملة المفيدة اللي نقولها انايا. تاتا ربي يخمم السيا، امين ان شاء الله. يخمك نسك خمن نكس، ما فهمتش انايا. merci merci البنات، ربي يحفظكم. و la robe kabyle واعرين، الخدمة صعب، مش قضية هم صعاب في الخدمه، صح، je sais je sais، parce que انا تربيت مع القبايل، je sais c'est quoi، c'est pour ça ils sont chères les robes kabyles، فهمتوا؟ و même pas robe kabyle، robe شاوي، روب ما نعرفش هو فريال. ميرسي عمري. il faut pas تاكلوا الحق تاع الناس. وش هو؟ انا نروح ناكل الحق تاع الناس باش نجي نعت les abonnés نقول لهم voilà انا عندي هادي وانا عندي هادي عندي، c'est pas logique. عندي بيجاما نلبس بيجاما، عندي قندوره نلبس قندوره، ما عنديش ما نلبس، نلبس الشي اللي عندي على نفوخ، c'est ça. après نقول لكم الصح، نقول لكم الصح، هادوما les. اللي جاو جدد كيما هكا وما يعرفوش العقلية تاع بنات فرنسا، ولاد فرنسا، راهي تتخدع عليهم. انا نقول لكم الصح، راهي تكمل mal، تكمل بال bagarre، حوايج اخرين و tout ça. والله كيما اي في مارساي، اي في مارساي، ما علابالهاش ça veut dire quoi مارساي. وراسهم الله يسهل عليهم. في العالمية وش اللي في العالمية؟ دير في المشاكل باش تطلع العالمية. انا نقول العالمية دي اللي تجيب لي كاش مشاكل كيما هكا، وعزين تمرمد، ولادها قاعدين يبكيو وتمرمدوا تماتك، والجيران قاعدين يسمعوا الفضايح هذيك الكل على ماكم قاية. Je suis de Marseille, il faut pas trop jouer. صبرينا. ها انا نعرف مارسي حبيبتي، نعرف مارسي، مارسي طالعه هابطة، طالعه هابطة. Je connais très bien Marseille ma chérie, je sais je parle de quoi, je sais بالي انا ما نهضر. كتعيشي عاودي نعتي لي الدواء تاع الصباح اللي نبت الشعر. اسمعي شوف كيف درتها، اخ على عمري، اخ اخ اخ. خاصني ندير الصبغه لشعري، نضل ندرك فيها هكا، درت هيك برك فولاره، درتها بزربه البنات. ACM ma chérie، ها هو. ديري capture d'écran وروحي parapharmacie ma chérie ولا la pharmacie. Base de plantes، base de plantes. انا تمشالي، قلت لكم قبل ما نمرض بال cancer البنات تمشالي، mais كي مرضت بال cancer ونشرب في الدواء البنات ما عادش يتمشالي، فهمتوا؟ Parce que عندي des médicaments يطيحوا لي شعر، فهمتوا؟ Voilà كيما هكا البنات. Base de plantes ما دير والو، فيها plein vitamines. هذه مجربتها البنات، مجربتها انا. ديروا، وقلت لكم انا طبيب هو اللي قال لي، طبيب تاع الجلد كي رحت، فهمتوا؟ قال لي ديري une cure soit تاع 3 mois، يكون عندك مشكل هيك صغير هكا 3 mois، تشوفي كيما نقولوا يعود عندك مشكل هيك شوية متوسط، ديري une cure تاع 6 mois. يكون عندك مشكل كبير هكا البنات، ديروا une cure تاع 3 mois. الباطه هكا في 32 اورو البنات، في 32 euros. Donc شريو وحده وشوفوا. انا ما نكذبش عليكم، انا نهار درت ال cure البنات شريت 3 بيض كيما هكا، درت une cure تاع 9 mois، ضربه واحدة نبت لي شهرين، ما نكذبش عليكم. شوفوا البوزنزل هذه زاد جا البوزنزل. دوك نخرج، شريت له الدواء دوك نخرج نطاكيه. عندي هذا وما نشربهمش، ما نشربهمش هايلين. كنزه سلام، اشربيهم شربيهم. صح عيدك. دالي عيدك مبروك ma chérie، comment tu vas؟ انا علاه من بعد انا التليفون هكا عليا. Merci, les règlements de compte. Je sais ma chérie. ها فرنسا كاملة كاع les quartiers ولاو كيما هاك ma chérie، الدنيا ولا تخوف. Je pingle quoi. أنا ما نعرفش نكتب هنا البنات، فهمتوا؟ Je sais pas écrire, comment écrire ici. Je sais pas faire البنات. Je sais pas faire. اكتبوا البنات، اكتبوا وانا je les épingle, vas-y. Chacun fait ce qu'il veut. Hana Beauty. Ça concerne pas la vie de Hana Beauty. انا ما قلت والو، انا j'ai parlé كيما قاعدين يهضروا الناس الكل، c'est tout. Chacun fait ce qu'il veut, bien sûr, chacun fait ce qu'il veut. نهار يلقاوها في كاش زردابي tout ça, c'est pas ma faute à moi. خاطي انا خاطي خلاص المشاكل دي. انا زعما juste عطيت نصيحه، قلت لكم راني جيت لفرنسا بكري ونعرف comment ça marche. Arrêtez, calmez-vous, tout simplement. Un nouveau débarqué, calmez-vous. الدنيا راهي ما تعجبش هنايا راهو غير القرطاس يجبد. و donc اللي مش حاب يفهم ما يفهمش على روحه. انا j'ai rien dit. انا نهضر مع بنات بلادي، قاعدة ننصح فيهم، راهي مش الجزائر، راهي فرنسا. ليديا exactement, oui. لولو، عيدك مبروك ma chérie, comment tu vas mon cœur? Il y a beaucoup de problèmes dans les quartiers. Bien sûr, ma chérie. ارواحي انتيا درك ادخلي ال quartier تاعنا، يعني une étrangère هكا ادخلي ال quartier تاعنا، 30,000 habitants، واش بيك؟ C'est pas n'importe qui يقدر يدخل ال quartier تاعنا والناس البنات، فهمت؟ Même l'Algérie maintenant, c'est pas facile. Bien sûr, c'est pas facile. روحي انتي لعنابة، سيدي سالم، وسكني انتيا تما في سيدي سالم. من المستحيل الناس كل هزة الماس وهزة الشواقر وهزة السيوفة وشعب الكاشيات ويتعراو ويخلطوا في الدنيا، ما كانش راحت بنات صايين. هنا c'est une femme un problème, ça fait longtemps. Je sais, depuis longtemps, je sais. Merci كان يا ما كان، ميرسي عمري، merci merci، الله يخلف عليك. الدنيا مش بناتي، مش الوقت تاعنا حنا، ال génération تاعنا حنايا، مش ال génération تاعنا حنا اللي كانت عاقله، كان الاحترام وكانت النية وكان القدر وكان كلش. كان جات ما ça y est, c'est fini, c'est foutu de toute façon partout dans le monde entier. Ça y est، فز الدنيا، ما كانش القانون في فرنسا. ام وليد، كاين القانون ma chérie، mais حتى يخليك les traces. Tu crois ça n'a rien à voir? Oui, tu crois واحد راح يروح يدير حاجة يخلي لك une trace، يقولها لك؟ Y a des histoires، روحوا شوفوا Enquête 90 ولا حاجة criminelle، كلشي يهضروا tout ça. كاينين حوايج البنات صراو tout ça، قتيلات، حوايج بزاف، لقاو الناس مدفونين، حوايج بزاف، jusqu'à maintenant ما لقاوش ال coupable. واش بيكم؟ Des histoires تاع 20 تاع 30 تاع حوايج كيما jamais لقاو ال coupable. كاينين الناس يعملوا des crimes parfaits quoi, crime parfait، فهمتوا؟ Y a plein de choses comme ça, il se passe beaucoup beaucoup de choses dans le monde. C'est quoi l'histoire de Hana, s'il te plaît? اي المراة تسالها 500 اورو حبيبتي، دات déshabiller هي وراجلها وبناتها وكلش، ومن بعد ما حبش تخلصها، donc عيات تهضر المراة، وشفت انا الفيديو اللي هضرت: خلصيني 500 اورو، خلصيني خلصيني. راحت لها الدار وصرات bagarre مع بعضها، mais puis c'est tout. عنابة عشت فيها عامين، تخوف bien sûr حبيبتي، مش عنابة c'est tout، الدنيا كما راحت فيها. J'ai peur de la place à la place de Hana. Ah حبيبتي، moi aussi. اوه اقطع فينا مارساي، يا نندب يا نندب يا نندب. قالت لك انا حبيت نعيش مع العرب انا باش يهزوني. العرب كي تكوني correcte معاهم هكا، ها هما تاني كيكونوا corrects معاك، والله ما يدوروا بك، اقسم بالله العلي العظيم. Ça fait 25 ans j'habite ici, quartier، اقسم بالله العلي que le respect. انا هما je les respecte، هما يريسبكتيوني، ما كاين حتى مشكل. اما تلعبي بيهم تدي لها 500 اورو، تدي لهم 10 اورو، اوه اوه اوه، حي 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 حي، على 10 اورو يصرى bagarre احمر. شبيك انتو؟ شبيك؟ Bagarre احمر، شبيك انتو؟ شبيك؟ Bon البنات نخليكم الدراري، انا فيلم نتفرج، توحشت لاتي، سمعوني، c'est tout. نموت عليك ما toutes، bisous.